السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ الا كنتي حايره في الميك اب اللي غادي ديري نهار العيد، اليوم في هذا الفيديو غادي نقترح عليك واحد le look اللي زوين و en même temps ساهل و en même temps les produits اللي غادي نستعملو فيه moyen à petit prix. كما شفتوا، اول حاجة درتها هي حجباني، صوبتهم hors caméra باش هكا نقصوا شي شوية ديال الوقت. ومن بعد غادي نستعمل هاد ال fond de teint، و bien sûr la peau ديالي راها hydratée، راها باينة في الكاميرا، لامعة و bien hydratée. وغادي نستعمل عليها هاد ال fond de teint، mon coup de cœur، هذا نتاع لوريال. كما شفتوا، انا نستعمل la référence 2، هي اللي جاتني مع la teinte ديالي هي هذيك. وشوفوا معايا كي دايرة. يعني هنا يعني استعملته بطريقة يعني سريعه، ماشي زعما بقيت نغطي به les taches ونغطي به العيوب والحبوب وكل شيء. وتقدروا تستعملوه حتى ب haute couvrance الا بغيتو تغطيو به حتى العيوب. انا استعملته بطريقة خفيفه. من بعد غادي نستعمل هاد l'anti-cernes. يعني l'anti-cernes ما حاولتش نركز عليه بزاف، درت يعني la base وغادي ن étaler ه بهاد l'éponge اللي راها فازقه بطبيعة الحال. وصلنا لمرحلة التثبيت. غادي ن fixer داكشي كامل اللي حطيت على la peau ديالي بهاد la poudre libre هادي نتاع بريمارك، والصراحة صدقت واعره. غادي نحطها بهاد le pinceau كما راكم تشوفوا، شوية بشوية على وجهي كامل. Alors هنا وصلنا لاهم مرحلة في المكياج اللي هي العيون. هنا غادي نقترح عليكم في هذا le look مكياج ديال العيون اللي غادي يعجبكم بزاف بزاف، وخاصة البنات اللي ديما حايرين مع الايلاينر. هنايا غادي نعطيكم هذا le look اللي فيه un smoky وبحال ايلاينر كما نقولوا ممسوح، يعني الايلاينر كان يصدق لك ولا ما كانش يصدق لك، هاد le look غادي ديريه تخرجي من باب واسع. هنايا غادي نستعمل crayon noir كما شفتوا، tracé ت به هذاك الخط بحال غادي ندير ايلاينر، وكما بغى يجي هذاك الخط ماشي مشكل، حنا غادي نمسحوه من بعد ب un pinceau اللي رقيق كما شفتوا. واستعملت des fards à paupières اللي جايين في الدرجات ديال ال marron باش هكا كما نقولوا ندمجو مع هذاك الكحل، ونحاول نسحبهم لداخل العين، ندير بحال un smoky اللي يجي متدرج. هنا غادي نستعمل هاد le pinceau كما راكم تشوفوا اللي جاي مائل، وغادي ناخذ به un fard à paupières noir في الكحل باش نحطو فوق من هذاك ال crayon اللي déjà حطيت. نحاول نركزو مزيان في ديك السحبه تاع العين باش تجي عاطي هذيك المنظر ديال العين المسحوبه. وبالنسبة للعين غادي نحط فيها هاد ال fard à paupières اللي جاي لامع في ال rose clair. والماسكارا انا هنا حطيتها بشكل خفيف، غادي نستعمل الرموش الصناعية، وهذا المكياج ما يحتاجش نهائيا، تقدروا تكتفيو غير بالماسكارا، تخدموها مزيان مزيان وتركزوا على الرموش اللي جاية في الخارج نتاع العين باش تجي مع هذيك السحبه نتاع العين. انا غير مي راني نصور حطيت رموش اصطناعيه، ها نتوما كما راكم تشوفوا تقدروا تكتفيو غير بالماسكارا. ومن بعد نمشيو للحنيكات. غادي نستعمل هاد la palette ديال تكنيك اللي تقدروا تلقاوها فين ما مشيتو، وما فيهاش غير ال fard à joues، فيها حتى les highlighters. انا استعملت deux fards à joues، خلطت بيناتهم وعطاوني واحد اللوين زويون كما راكم تشوفوا. وداكشي اللي غادي يبقى لي في le pinceau غادي ندير واحد شوية فوق من النيف ديالي. يعجبني هاد l'effet اللي يعطي ديال ال cuteness، يجي زوين بزاف. ومن بعد غادي نستعمل ال highlighter، غادي نستعمل هاد la mini palette حتى هي من عند تكنيك، فيها 4 ديال les highlighters، جوج كريم وجوج بودر. كما راكم تشوفوا معايا la pigmentation كاينه مزيانه ما بيهاش، ولكن واحد الحاجة اللي ما عجبتنيش في هذا ال highlighter هي انه يفضح كل شيء. الا لاحظتوا معايا واحد الحبيبات صغيورين راهم عندي في الحنك ديالي، في الاول ما كانوش باينين، وفاش حطيت ال highlighter ولاو واضحين وضوح الشمس في نهار جميل. وصلنا les lèvres، غادي نتخاصي les lèvres ديالي بهاد ال crayon هذا نتاع Primark. هاد les crayons واعرين واعرين واعرين. وهاد ال rouge à lèvres حتى هو من عند Primark، حتى هادو واعرين. هذا في نفس la couleur ديال ال crayon، غادي نحطو في الشفاه ديالي وغادي نستعمل معاه واحد la couleur واحدة اخرى. ها نتوما غادي نستعمل هاد الحميمر هذا وغادي نحطو غير في الوسط ديال الشفاه ديالي كما غادي تشوفوا، وغادي يعطي واحد l'effet واعر، وانتم قولوا لي كي جاكم. ايوا هانتوما كملنا le look make-up ديال العيد، كان في اقل من 10 دقائق، يعني ساهل ماهل. تقدروا تستغناو على الرموش الاصطناعيه بلا ما تستعملوها، تكتفيو غير بالماسكارا كما لاحظتوا. هاد السموكي يجي زوين، يجي ساحب العين ويجي عاطي نظره زوينة للعين. والمكياج ككل بقينا في الالوان، الوان باردة هادئة. نتمنى يكون نال الاعجاب ديالكم هذا الاقتراح اللي اقترحت عليكم في هذا le look make-up نتاع العيد ان شاء الله. وعيدكم مبارك سعيد، تعيدوا بالصحة ان شاء الله وباش ما تمنيتو. وما تنساوش تابوناو في la chaîne وبارطاجيو la vidéo مع الناس اللي تعرفوا، مع صحاباتكم حتى هما باش ياخذوا فكرة الا كانوا حايرين حتى هما في الميك اب اللي غادي يديروا نهار العيد. وشكرا لكم بزاف مسبقا، ونتلاقاو في la vidéo الجاية ان شاء الله. bye bye عليكم.